حضرتك مرشح من مرشحي مجلس الشعب، بس طبعا بس ده ملوش دعوه بالموضوع خالص. أنا فاهم قصدي. كان المغزى انه عندك افق سياسي، يعني صحيح. يعني قصدي انه مش طبيب فقط محصور في العياده. صحيح. انما معانا دكتوره منال عمر. يا دكتوره منال، ازي حضرتك؟ ازيك يا منى؟ اولا انا استغربت النهارده لما عرفت انه حضرتك مش كده برضو، مش كده، ما انا حزب الكنبه اصلي يا منى. مش حزب الكنبه قوي، بس يعني حد كده. عشان انا عشت حياه ما كنتش بقرا جرايد وما كنتش بعرف حاجه عن اي حاجه. انا اللي شفته النهارده يا منى، انا هنزل كل يوم، ويا اما مصر تبقى كويسه يا اما انا ما ارجعش من ميدان التحرير. وبقول لكل الناس لازم ينزلوا ميدان التحرير، عشان اللي انا شفته، بما اني طبعا ظهورات في الحكايه، فطبعا الخض عندي زياده، لانه اللي بيبقى متعود بيبقى شاف الحاجات دي كتير، لكن واحده زي عيني غلبانه لما تروح اول مره كده وتلاقي الاهوال تبقى مستغربه. انا رحت يا منى الساعه 4 واخده معايا الاكل وما اعرفش مين وادويه، خلاص باشا يعني كده، يعني رايحه اديهم كده الحاجات كده علشان نقول تحيا مصر وبتاع. وبعدين قالوا لي ايه، قلت لهم اودي ده فين عمر مكرم؟ قال لك بلاش تروحي المستشفى دي مليانه ادويه، روحي المستشفى اللي هناك دي دايما ادويتها بتخلص. وانا مش فاهمه حاجه، لما رحت المستشفى اللي هناك دي اتاريها ايه بقى؟ اتاريها المستشفى الميداني الاولاني، اول واحده بعد هارديز على طول، بس احنا مش عند محمد محمود يعني. احنا بعيد جوه الميدان. أيوة. الو، ايوه سامعاكي كويس يا دكتور. طيب يا ماما. فالمهم هو ايه، من الساعه 4 للساعه 5 كانوا الدكاتره مقسمين الدنيا 3، يقول لك الترابيزه دي بتاعت الجراحه، والترابيزه دي حطوا عليها حاجات التنفس، والترابيزه الثالثه حطوا عليها حاجات في البطنه، وقعدنا نوزع في الادويه ونستف الادويه وحاجه جميله. جه المغرب بقى وابتدى عندك يأذن مؤذن من الدكاتره، استعدوا الجرحى جايين او الثوار جايين، موتوسيكلات يجي لك 5 6 يترموا عندنا على الارض، سلاين مش عارفه مين دي، ايه، غازات مسيله للدموع، ماشي. اللي وراهم بعدها مثلا 10 دقائق ربع ساعه فوق تاني 5 6 تاني يترموا على الارض. دول بقى يا منى عندهم تشنجات انا اعرفها كويس ايام استقبال الاعصاب، لان انا نفسيه وعصبيه. فالناس بتطلع في التلفزيون الصبح يقول لك ما تقولوش كده، ما فيش غاز اعصاب، الناس ما بيجيلهاش تشنجات ولا حاجه، ما تقولوش الكلام ده. لا، انا شفته بعيني راسي، واديت له نيوريل واديت له فاليوم بايديا، والفاليوم خلص يا منى مننا 5 6 امبولات، وجريت انا وانا مش بعرف اجري ولا بعرف اعمل حاجه، واخدوني بنتين ويجروا بيا لحد مستشفى عمر مكرم عشان نجيب نيوريل وفاليوم تاني، واجيب نيوريل وفاليوم تاني وارجع المستشفى الميداني دي تاني، اخر الدنيا يعني، ويخلص مننا الفاليوم تاني. يعني الكلام ده موجود، محدش يقول مفيش غاز في الاعصاب، الناس بتتشنج والريم ينزل من بقهم كده وعينيهم تشعلق لفوق كده ويزرقوا كده، والكونفالجنز والاتاك ويتشنجوا كده، وبعدين ياخد النوريل يهدى شويه وبعدين ينقلوه، والفوق اللي وراه والفوق اللي وراه 7 بالظبط. صرخ الدكتور. لحظه واحده يا دكتوره منال، معلش انا عايزه بس استوضح الجزئيه دي. حضرتك بتقولي انه الاعراض اللي شفتيها اللي بتظهر على بعض اللي بيتم اسعافهم هي اعراض تشنجات صريحه، ما هياش طبعًا. مثلا طبعا دي اتاك، دي كونفالجن مش بالضروره رسمي، زي اللي بيجي لهم صرع، يا منى، زي تشنجات الصرع كده. ايوه بالظبط كده. المهم بعديها الساعه 7 بيزعق الدكتور سلاين، رحت اجيب السلاين، فجاه مش شايفه حاجه حواليا، قنبله ما تفهميش، غاز، دخان، مش شايفين بعض، مش شايفه الدكتور، مش شايفه الراجل اللي واقع على الارض، مش شايفه حاجه خالص. وبعدين قال لك شيلوهم، بيشيلوا اكيد الجرحى اللي على الارض او المرضى اللي على الارض، وبعدين يزعق اجروا، جرينا والناس فضلت تجري، كتر خيرهم. حد في الاول يقول لك ايه، اخر الرصيف هنا، لان ما حدش شايف حاجه. انا نفسي افهم القنبله دي نزلت عندنا ازاي، يعني البتاع اللي طلعت غاز دي وطلعت دخان وما بقيناش شايفين حاجه، وطبعا انا نفسي اتكتم، وطبعا لاجل البخت الكويس يعني عشان ربنا عارف بحالي، الولد اللي كان في عمر مكرم اللي نقل لنا اسطوانات الاكسجين، لان احنا 3 ستات كنا 3 بنات بنتين وانا يعني مش عارفين يشيل، فشال معانا انابيب الاكسجين دي او اللي كده هو علشان تقيله، فهو كان لابس ماسك من الاسود ده، فقال لي يا دكتوره ايه البتاع اللي انت لابساه بتاع العمليات ده، ما بينفعش في حاجه، خدي بتاعي. فقلت له انت هتعمل ايه؟ قال لي فانا في عمر مكرم بعيد، انتوا هنا اللي بتتضربوا. فانا طبعا اللي هو ايه قصدك؟ قناع؟ اللي هو ايه يا دكتوره؟ الكبير ده اللي بتاع عامل زي بتاع الكيمياء ده، بتاع اللي بيرشوا الكيماوي واللي بيرشوا بخاخه يعني.
ايوه انبوبه كده، يعني حكايه كبيره كده بتاعت اسود كبير كده. صوت يمكن الدكتور يشرحه لك احسن مني، مش عارفه اوصفه قوي، بس ده حاجه جهاز، يعني جهاز مش مجرد كمامه. جهاز يعني. انا عايزه اقول لك لولا الجهاز ده انا ما كنتش عرفت اتنفس وكان زمان اغمى عليا. ولولا السلاين اللي انا كنت ماسكاها في ايدي علشان الدكتور كان بيقول انا عايز سلاين، لولا عرفت اشوف بعد شويه لاني غرقت وشي بالسلاين. وطبعا قعدت بقى يعني مش عايزه اقرفك، يعني قعدت يعني زي بتف يعني كتير كتير كتير، يعني لانه مش عارفه اتنفس خالص. ولقيت نفسي بقى كتم. المهم يعني رحت رجعت الفاليوم تاني لاني ما كنتش اقدر اروح بالفاليوم لان عايزينه خالص. رجعت الفاليوم تاني لعمر مكرم وكنت خلاص بقى على اخري، لان انا طبعا يعني ايه اول خطه يعني عارف ده ومن ورا ده مين اللي زقني، انا كنت بتفرج. وديت الفاليوم. انت ما شاركتيش في يناير، ما كنتيش موجوده في يناير. نعم يا حبيبتي. ما كنتيش في ميدان التحرير في يناير. انا في يناير نزلت وانا باشا، نزلت لما الجيش نزل. نزلت في المليونيات في الرواقه لما الجيش نزل. نزلت المليونيه الاولى والثانيه والثالثه اللي هي لحد جمعه التنحي كنت هناك. ده في الرواقه ده ما شفتش قتل، ما شفتش ضرب، ما شفتش جرحى. انا لما دخلت عمر مكرم انا بقيتش مصدقه نفسي. الجرحى على اليمين وعلى الشمال علشان يدخلوا الناس، يقول لك انتوا 3 ما تخشيش اختاري واحده لانه ما فيش مكان نخش، فيسرسبونا كده نخش عشان ازعق اقول له انا عايزه نيوريل، انا عايزه نيوريل، فيروحوا يجيبوا لي نيوريل ويقعدوا يتحققوا انا مين، يعني لان النيوريل ده فاليوم، يعني فاليوم والنيوريل مش حاجه سهله يعني. فعشان يدوهاني يعني فيعرف انا مين وبتاع، فاقعد اقول له والله انا بتاعت اعصاب نفسيه وعصبيه، انا اسمي كذا، اديني، فيديني الدكتور. وبعدين اتعودوا عليا لاني رحت تاني. فيعني واخدت كده نمره الدكتور مصطفى وقال لي لو عايزه حاجه قولي لي. انا عايزه اسالك سؤال، عايزه اسالك سؤال. اكتر حاجه وجعتك او اكتر سؤال مسيطر على ذهنك دلوقتي هو ايه؟ سؤال له علاقه بالاصابات، ولا سؤال له علاقه بكنه او نوع الغاز المسيل للدموع، ولا سؤال سياسي عام؟ ايه اكتر سؤال مسيطر عليك دلوقتي يا دكتوره منال؟ لا يا منى، الغاز بتاع الاعصاب ده مؤكد خلاص، انا مش هسال فيه سؤال. انا عندي خلاص. انا السؤال اللي بساله للمشير طنطاوي، هو متصور ان الناس اللي واقفه في ميدان التحرير هيرمي عليها غاز اتصرفوا، وهيرمي عليها بتاع يجي لهم تشنجات واتصرفوا، وهيرمي عليها اللي يرميه هيتصرفوا. هو هيرمي ايه تاني؟ يعني هو متصور ان في ايده ايه تاني يعمله علشان يصد الناس اللي واقفه في ميدان التحرير؟ فانا بقول يعني انه الخوف لما بيروح يا منى، ودي قصه نيورولوجي يعني انا بشرحها لك علشان دي دراستي. الخوف ليه نواه في المخ، ولما بيبوظوا النواه بتاعه الخوف في المعامل على القردة، لما بيعملوا تجارب فقال لك نبوظ النواه بتاعه الخوف ونشوف هيحصل ايه للقردة. كانوا متصورين ان الخوف لما يبوظ يبقى حاجه اسمها مفيش خوف ما نخافش، لا، الحاجه بتبقى اسمها اجتياح، اسمها ريج يا منى، ريج. فاذا كان يتصور انه المصريين لسه بيخافوا، انا بقول له لا خلاص. فاذا المصريين مش بس ما بقوش يخافوا، هيبقى عندهم ريج، هيبقى عندهم اجتياح، الناس مش هتمشي من ميدان التحرير. فاذا احقنوا الدماء، بلاش الناس دي كلها تتشنج وتموت وتتجرح، بلاش، لانه في الاخر الشعب هيعيش، الشعب هيعيش يا منى، الشعب هيعيش. فلازم يبقوا فاهمين كده. لو بعد 10 سنين الشعب هيعيش، لو بعد 1,000,000 جريح وقتيل الشعب برضه هيعيش. خلاص الريش جاي. انا بقولش كلام من عندي، انا بقول كلام في الكتب. لو كنتوا تحترموا العلم افهموا، لو كنتوا تحترموا العلم افهموا. المصريين هيعيشوا يا منى، مصريين ما يموتوش. انا مش مصدقه، لازم تشرحي لهم كمان انا كنت عامله ازاي قبل. انت تعرفيني كويس، انا كنت ست بذاكر. دكتوره منال عمر، أنا أعرف حضرتك جيد جدا، مش بشكل شخصي إنما بشكل مهني. حضرتك دايما كنا يعني بنستعين بيكي في حاجات لها علاقة باضطرابات الطفولة، بالمشاكل النفسية، وأنا لو يعني عندنا حلقة سابقة من البرنامج ده أو برامج تانية كنا ورينا قد إيه صورة ملامحك الرقيقة وكلامك الهادئ انزعجت هي ما شافت المناظر، ما استحملتش. انا متاكده ان اللي يوصلك للحاله اللي بتتكلمي فيها دي موقف عصيب وشديد جدا. مش مجرد شيء هين.
صحيح. انا بشكرك يا دكتوره منال، بشكر مسعاكي ان انت تروحي تساعدي، وبشكر صلابتك انك بتعبري عن اللي خضتيه. انما لازم ارجع لدكتور خالد حنفي.